السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سنشرع الآن في تقديم معالجة لبعض تمارين النهايات مأخوذة من الكتاب المدرسي، والهدف هو تطبيق نهاية مركب دالتين. إذا لدينا هنا هذا التمرين اخترته، فالتمرين الذي اخترته هو مأخوذ من الكتاب المدرسي، فيه 4 أجزاء، 4 أسئلة. المطلوب منا باستعمال نهاية مركب دالتين حساب ليميت 4 عبارات. وهذا لما إكس تؤول إلى ما لا نهاية. في هذه الحالة ندي الحالة الأولى مثلا ليميت لما إكس تؤول إلى زائد ما نهاية للجذر التربيعي لإكس زائد ناقص 1 على 2 إكس ناقص 4. إذن أعزائي سنقوم بمعالجة هذا التمرين. في البداية نقوم بدردشة حول كيفية إيجاد نهاية هذه العبارة لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. إذن لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية نريد حساب ليميت الجذر التربيعي لإكس ناقص 4 على 2 إكس ناقص 4. هكذا قال لنا باستعمال نهاية مركب دالتين احسب ما يلي. هذه النهاية المطلوبة منا. للإجابة على ذلك نقوم أولا بوضعيات الآتية. إذن أول عمل نقوم به هو الوضعية الآتية. نضع أولا f لإكس تساوي الجذر التربيعي لU لإكس. إذا لاحظنا هي مركب لدالتين، نقدر نقول هي جات من دالة V لإكس اللي هي الجذر التربيعي لإكس، أما الدالة الأخرى معرفة بالعبارة U لإكس وهي من الدوال الناطقة إكس ناقص 1 على 2 إكس ناقص 4. هذا هو مصدر الدالة F. الآن وشنو العمل اللي راح نقوم به؟ لإيجاد نهاية هذه العبارة نحتاج إلى ماذا؟ نحتاج هذه العبارة نحتاج إلى نهاية حساب ما بداخل هذه النهاية. إذن ما بداخل هذه النهاية اللي هي هذه العبارة نقوم بمعنى هي U لإكس. إذن أول عمل نقوم به نقوم بحساب ليميت U لإكس. ما هي ليميت U لإكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية؟ نقوم بإيجاد هذه النهاية كما يلي. إذن لدينا ليميت لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية لأولي إكس تساوي. إذن وش راح تساوي؟ ليميت لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية للكسر إكس ناقص 1 على 2 إكس ناقص 4. نطبق فيها القواعد. هذه هي ليميت ماذا؟ الحد ذو أكبر درجة اللي هو إكس في الأعلى على الحد ذو أكبر درجة اللي هو 2 إكس. هذا متى؟ لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. الآن عملية الاختزال نختزل إكس مع إكس، الناتج يبقى 1 على 2. إذن هذه النهاية هي ليميت 1 على 2 لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. والنهاية إذا قمنا بالحساب فمعناه الخلاصة اللي راح نستخلصها أن ليميت U لإكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية هي بالضبط 1 على 2. هذه هي النهاية بالنسبة لهذه الدالة. الآن إذا أردنا نهاية هذه العبارة العمل اللي نقوم به هو حساب تغيير المتغير. كيف تغيير المتغير؟ U لإكس هذه نضعها هي T. معناه إذن راح نعاود نكتب هذه النهاية واش راح تساوي اللي هي ليميت F لإكس
إذا النتيجة راح نغير فقط القلم. إذا النتيجة اللي راح نستخلصوها، نعم، أن ليميت لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية للجذر التربيعي لإكس ناقص 1 على 2 إكس ناقص 4، هذه واش راح تساوي؟ ليميت، نعم، راح تساوي لا ليميت جذر تي لما تي تؤول إلى 1 على 2 اللي هي مآل إلى إكس، وهذه النهاية بما أن جذر 2 مقدار موجب فمباشرة هي الجذر التربيعي لواحد على 2. إذا الخلاصة اللي راح نستخلصوها أن النهاية المطلوبة منا هي بالضبط 1 على الجذر التربيعي لواحد على 2. كيف يكتب الحل بطريقة منهجية؟ هذا هو التفكير، كيف يكتب الحل بطريقة منهجية. من أجل ذلك نقوم بعرض الحل كالتالي. إذا الحل بالنسبة لهذا التمرين يكون هكذا، يكتب بطريقة منهجية. إذا أولا نضع إلي إكس تساوي إكس ناقص 1 على 2 إكس، نعم، على 2 إكس ناقص 4، و في لإكس تساوي الجذر التربيعي لإكس. فالنتيجة أن اف لإكس تساوي يو في ليو لإكس. هذا مفهوم مركب دالتين. فما هما الدالتين؟ الدالة هي اي، والدالة اي ركبناها في في اي تركيب في. فالناتج شنو بالضبط إذا ركبنا؟ هو الجذر التربيعي لإكس ناقص 1 على 2 إكس ناقص 4. نعم، نشرح، لأن الشرح يكون لكل التلاميذ مهما كان المستوى. التركيب وش معناه؟ هذه العبارة نضعها مكان إكس. هذا وش معناه؟ معناه أن ركبنا العبارة يو لإكس داخل العبارة في لإكس، استبدلنا إكس بعبارة يو لإكس. هذا وش معناه؟ معناه يو دائرة في دائرة إي أو يو تركيب في. إذا هذا هو مصدر دالة اف، هي مركب لدالتين، دالة مرجعية للجذر التربيعي والدالة الأخرى اللي هي الدوال الناطقة. الآن لحساب نهاية هذه العبارة وشنو العمل اللي نقوم به؟ نعم، يجب حساب نهاية يو إكس أولا لما إكس تؤول إلى زائد من. هذا العمل اللي قمت به هنا. ليميت يو إكس لما إكس تؤول إلى زائد من هي ليميت عبارتها كما هي تكتب، وبعدها نطبق نهاية الحد ذو أكبر درجة على الحد ذو أكبر درجة. إذا إكس على 2 إكس بعد الاختزال إكس مع إكس تروح، فهي ليميت 1 على 2 لما إكس تؤول إلى زائد من. 1 على 2 مقدار ثابت لا يتغير، هذا معناه هذه النهاية هي 1 على 2. لا يمكن اختزال هذه الخطوة، لأن إذا قلنا هذه من الأخطاء الشائعة، إذا قلنا أن ليميت إكس على 2 إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية هي 1 على 2، هذا خطأ. معناها قمنا، لأن هذه هي حالة عدم التعيين. إذا عوضنا هي ما لا نهاية على ما لا نهاية، ما لا نهاية على ما لا نهاية هي حالة عدم التعيين. إذا قلنا أن ليميت إكس على 2 إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية هي نصف، هذا معناه عينا حالة عدم التعيين. تناقض، حالة عدم التعيين لا تعين بل تزال، فأزلنا حالة عدم التعيين بالاختصار إكس مع إكس، فكان هذا هو الناتج. إذن تصبح ليميت اف لإكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية هي ليميت الجذر التربيعي لإكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية. نستبدل الآن يو لإكس بتي، وفي الحالة هذه لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية تي تؤول إلى نصف، فإذا ليميت الجذر التربيعي لتي لما تي تؤول إلى نصف. طبعا الجذر التربيعي معرف عند نصف، فنعوض الناتج أن ناتج الحساب هو الجذر التربيعي لنصف. وبالتالي الخلاصة راح نستخلص أن ليميت اف لإكس لما إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية هي، نعم، هي الجذر التربيعي لواحد على 2، بمعنى أن هذه النهاية المطلوبة منا هي الجذر التربيعي لواحد على 2. نعم، هكذا يكتب الحل
لمن يريد أن يكتبه بطريقة منهجية. هذه الطريقة المنهجية لكتابة الحل. إذا راح نقدم عرض كذلك سريع للنهاية. هذه النهاية الثانية اخترت أنا حالتين فقط، هي بنفس الكيفية. في الحالة هذه راح نعرف إلي إكس مباشرة هي إكس على إكس مربع زائد 2، ونهايتها لما إكس تؤول إلى زائد ما نهاية هي نهاية الحد ذو أكبر درجة على الحد ذو أكبر درجة، يعني هي نهاية إكس على إكس مربع. نهاية إكس على إكس مربع هذه بعد الاختزال هي نهاية 1 على إكس، ونهاية 1 على إكس هذا يؤول إلى صفر، وصفر موجب عند زائد ما لا نهاية. إذا الخلاصة اللي راح نستخلصها وبنفس الأسلوب السابق ستكون نهاية هذه العبارة تحسب كما يلي. هذه طريقة الكتابة. إذا الوضعية نضع إلي إكس تساوي إكس على إكس مربع ناقص 1 اللي هي داخل الجذر، فتكون اف لي إكس هي الجذر التربيعي لإلي إكس. بعدها نقوم بحساب ليميت إلي إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما نهاية، نطبق الخطوات اللي شفناها أكبر حد مع الاختزال، وفي النهاية راح نلقاها صفر وهو صفر موجب. هذا معناه أن ليميت اف لي إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما نهاية هي ليميت الجذر التربيعي لإلي إكس لما يؤول إلى زائد ما نهاية هي ليميت الجذر التربيعي لتي لما تي تؤول إلى صفر، وهنا صفر موجب لأن النهاية هي صفر موجب، صفر موجب. ففي النهاية راح تعطينا هو صفر موجب. إذا ليميت اف لي إكس لما إكس تؤول إلى زائد ما نهاية هي صفر موجب، وهي النهاية المطلوبة. أعتقد أن بقية الأجزاء تحل بنفس الكيفية، ما عليك إلا أن تضع بوز تكتب هذه النهايات ثم تقوم بعملية التقليد. قلد هذا الحل بالنسبة لبقية الأجزاء. إذا هاي التمارين اللي كانت هنا بنفس الكيفية. لا ننسى أن هنا كسر حدود ونطبق فيه نهاية كسر الحدود عند ما لا نهاية. هنا في الحالة هذه يؤول ناقص ما هي نهاية الحد ذو أكبر درجة، والحد ذو أكبر درجة لما إكس يؤول ناقص ما نهاية بما أنه مربع يؤول زائد ما نهاية، فهي ليميت جذر تي لما تي تؤول لزائد ما نهاية فهي زائد ما نهاية. إذا راح نلقاها زائد ما نهاية، ما عليك إلا أن تكتب الحل. هنا التركيب بشكل آخر، ركبنا داخل دالة اللي هي 1 زائد إكس على إكس، ركبنا فيها ماذا؟ ركبنا فيها العبارة جذر إكس. إذا هذه اللي ركبناها، فنحسب جذر إكس. ليميت جذر إكس لما إكس يؤول إلى زائد ما نهاية هي زائد ما نهاية معروفة من الدالة المرجعية، فتصبح ليميت هذه العبارة هي ليميت 1 زائد تي على تي لما تي يؤول إلى زائد ما نهاية، ونطبق هي أكبر درجة على أكبر درجة يعني تي على تي، وهي نهاية الواحد وبالتالي هي 1. إذا النهاية راح نوجدوها 1. نعم أعزائي التلاميذ، أعتقد أن بهذه الطريقة الحل واضح. ما عليك حتى تتجنب الأخطاء، وكذلك أنك تثبت هذه الكفاءات يجب عليك كتابة الحل بطريقة منهجية وفي كراس منظم. بالتوفيق لكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تجدون تحت هذه الرابط في اليوتيوب صفحتي على الفيسبوك، وكذلك على اليوتيوب لمتابعة دروسي على اليوتيوب وعلى الفيسبوك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.